دلوقتي هنتخيل إننا عايزين نلعب دارتس. عارفين لعبة الدارتس؟ لما بيبقى عندي شوية دواير كده، وانت بتضرب السهم بقى فيها، يجي هنا 100%، يجي هنا 50%، أيا يكن. المهم دي لعبة الدارتس. عموما احنا دلوقتي هنلعب دارتس، بس هنلعب دارتس على مفيش. يعني أنا دلوقتي حاطط قدامك الورقة البيضة الكبيرة دي، وبقول لك عايزك ارمي الأسهم بتاعتك وشوفها هتيجي فين. هو الحقيقة الدارتس موجودة هنا، بس انت ما تعرفش، انت مش شايف ده، والمطلوب ان انت تجيبها في الدارتس دي اصلا. طب هتعمل ايه؟ في الغالب شكل الورقة دي هيبقى كده. ليه؟ اصل انت بتضرب وانت مش عارف انت رايح فين، لكن لما اجي احط الدارتس هلاقي نفسي تقريبا اخدت، وليكن جبت 5 من وسط كام؟ من وسط تقريبا 16 سهم. أنا رميتهم 16 سهم، رميتهم جا منهم 5 بس. أنت متخيل ده حصل ليه؟ حصل علشان خاطر أنا ما كنتش شايف مكان الدارتس فين. مكان الدايرة دي كان متداري، محدش كان قال لي إنها موجودة هنا. لكن على العكس، لو انا كنت حاطط لك الدايره ومبينها في الاول، انت كنت هتعمل ايه؟ تتوقع شكل ال الاسهم اللي انت هترميها هيبقى عامل ازاي؟ انا اتوقع انه هيبقى حاجه قريبه من كده. ممكن حاجات تبعد بعيد بس مش كتير، وممكن حاجات ما تجيش في الدارتس نفسها، بس مش هبعد بعيد قوي. ده بقت كلها حوالين الدايرة، لكن هجيب أكتر. بدل ما جبت هناك مثلا 5 أو 4، هنا جبت 7. لا، أنا معدل التركيز بتاعي أو معدل تحقيقي للأهداف لما كنت عارف الوجهة بتاعتي فين بقى أعلى. أنت عايز تقول إيه؟ أنا عايز أقول تخيل إن الأسهم دي كلها اللي أنت بترميها هي الأسهم بتاعت الشركة بتاعتك، هي الريسورسز اللي هي عندها. متخيل إن الورقة الكبيرة دي هي المجتمع ككل، هي الناس كلها. لو فكرت إنك ترمي الموارد بتاعة الشركة دي كلها على الناس بشكل عام، هتلاقي نفسك في الآخر عملت كده. صرفت على الستات الكبيرة مبلغ، وعلى الأطفال مبلغ، وعلى طلبة المدارس مبلغ، طب مين في الآخر اللي ممكن ياخد أكشن ويشتري؟ مجموعة صغيرة من هنا هي اللي المفروض تاخد الأكشن، وهم اللي متعودين دايما يشتروا البرودكت أو السيرفيس الفلانية. لما كان معروف إن في فئة من الناس هي المحتمل بدرجة عالية إنها تاخد الأكشن، كان من الأحسن إن أنا أوجه تركيزي واهتمامي عليها. واحد هيقول لي دلوقتي ما هو أنا كده كده الشركة فيها موارد كتير، وفي نفس الوقت الناس التانية ديت هم برضو محتمل إنهم يشتروا. يعني أنا في الأول وفي الآخر المنتج بتاعي بيتباع كتير، وفئات كتير من الناس بتشتري منه، مش مقتصر على فئة بعينها. فإيه المانع من إن أنا أعمل كده؟ ولعل وعسى ما ممكن كمان ألاقي نفسي عملت دايرة كمان هنا، وألاقي نفسي عملت دايرة هنا، ويبقى عندي أكتر من فئة من الناس بتشتري. وأنا عارف إن ده ممكن يحصل، لكن تخيل إن سيادتك أو الشركة اللي عندك ما فيهاش كل الأسهم دي، ما فيهاش كل الريسورسز دي. هتعمل إيه؟ يعني لو تخيلنا إن الشركة ككل ما فيهاش غير السبع أسهم دول، هرميهم على الورقة كلها برضو، ولا هركز على المنطقة اللي فيها الأودينس الأعلى، أو اللي هيستفيد أقصى استفادة لما يشتري البرودكت أو السيرفيس بتاعتي؟ هنا المشكلة. إيه اللي بيحصل بقى؟ اللي بيحصل إنك لما بتيجي تكلم صاحب البيزنس وتسأله وتقول له أنت بتستهدف مين؟ يقول لك أنا بستهدف كل الناس. في الحقيقة هو كده ما بيستهدفش حد. ليه؟ لما البرودكت اللي بيتعمل يبقى متاح لكل الناس، وما بقولش لحد بعينه،
إن المنتج ده ليك أنت مخصوص وعلى مقاسك ومناسب جدًا ليك. في الغالب ما فيش فئة هتستحسنه، ما فيش أي حد من كل الناس دول هيتخيّل إن سيادتك أو إن المنتج بتاعك أو الخدمة اللي أنت بتقدّمها له هي أحسن خدمة ممكن تتقدّم له في الcategory ده، أو في أو في الحتّة دي. وهنا المشكلة اللي بيُقع فيها كتير من الناس اللي ما بيكونش عندها علم كبير في الmarketing أو لسه بتبدأ، ويقول لك أنا هاستهدف الناس كلّها، أنا هاستهدف ناس كتير، ليه أستثني حد ممكن يبقى عميل محتمل؟ بس في الآخر ديّة نظرة خاطئة شوية، لإن الوصول أو وصول منتجاتي أو خدماتي ما ينفعش يكون لكل الناس. الحاجة اللي بندّيها لكل الناس أو اللي بنقول إنها لكل الناس في الغالب ما بيشتريهاش حد. لكن لو جيت قُلت لك إن الجزمة دي للناس أو الحذاء ده أيًا يكن يعني، للناس اللي رجليها بتوجعها، أو اللي صوابعها بتوجعها من لبس الجزم، أنت بتعمل إيه؟ أصل الحذاء ده أو الجزمة دي فيه جزء واسع من قدّام، مش ما فيهوش بوز، لا، لا، لأ، ده جزء واسع كده. خلاص أنا بقيت عارف إن في ناس هتشوفني أنا أحسن حد أو هتشوف الجزمة بتاعتي هي أحسن جزمة ممكن تشتريها، لمّا أقول إن الكورس ده للناس اللي بتبتدي في المجال أصلًا، مش الناس اللي بتشتغل. فأنا بقيت عارف إن في فئة من الناس هتشوفني أنا أحسن حاجة، أو هتشوف الكورس بتاعي ده هو أحسن كورس أو أفضل كورس مناسب ليها دلوقتي. لكن لمّا أقول إن الكورس بتاع الmarketing ده مهم للناس اللي بتبدأ وللناس اللي بتشتغل ومهم لأي حد، ولا واحد منهم هيحس إنه هيستفيد بيه أو هيحقق منه استفادة كبيرة، هيشوف إنه كلام عام وخلاص. لكن مش ده اللي إحنا عايزين نوصّله للaudience بتاعنا أو للجمهور بتاعنا أو للsegments اللي إحنا شايفين إننا أفضل حد فيها. أيوه، يعني أنت دلوقتي جاي بتقول لي إن أنا ما ينفعش أستهدف ناس كتير ولازم أخصّص شريحة واحدة بس؟ أنا ما قُلتش كده. أُمّال أنا عايز أقول لك إنك في كل campaign بتعملها حاول تستهدف شريحة بعينها، حاول تكون الأفضل بالنسبة لها، وتعالَ في فترة تانية وفي campaign تانية استهدف شريحة غيرها، وتعالَ في فترة رابعة أو تالتة استهدف، أو في campaign رابعة استهدف شريحة تالتة، ودايمًا ابرز لهم الvalue اللي على مقاسهم، اللي هتحسسهم إن ده هو المناسب ليهم. بس أنا ممكن في campaign واحدة أكون باركّز على أكتر من segment، وما فيش ما يمنعني لده، ما فيش ما يمنعك لده. بس حتى لو وصلت لده لازم كل piece of content أنت بتعملها، كل billboard أنت بتعملها تبقى بتؤدي رسالة بعينها لفئة بعينها. يعني أنا في campaign واحدة هاعمل content على الفيسبوك وهاعمل billboards وهاعمل إعلان على التلفزيون لأ، حاجة من الحاجات دي ما ينفعش تحمل رسالة لناس كتير. لأ، لازم كل piece of content منهم تحمل رسالة واضحة وصريحة وفيها المفيد لsegment بعينها. وبقيت عارف إن الإعلان ده أنا باحطه في الربع ساعة ما بين الشوط الأول والشوط التاني علشان الشباب هم اللي هيتفرجوا عليه. فبما إن الشباب اللي هيتفرجوا عليه قُلت لهم في الscript كذا، وحطيت في المشهد كذا، وعملت كذا، كذا. بقيت عارف إن الإعلان اللي أنا باعمله sponsor على الفيسبوك ده أنا كاتب في الcontent كذا، وحاطط في الdesign صورة بنت عاملة إزاي، علشان عارف إن اللي هيشوف الdesign ده هم أمهات، وده مسمّع في الtargeting عندي. ليه؟ علشان لمّا الأم تشوف الإعلان ده تاخد أكشن وتبعت لي مسج تدخل على الويب سايت، علشان لما الشاب اللي أنا عايز اللي قاعد بيتفرج على الماتش
يشوف الإعلان يثبت في دماغه concept معين، يعرفني أيًا يكن هدفي إيه من اللي أنا باعمله، لكن ما فيش حاجة اسمها أنا عايز أوصل لكل الناس أو كل الناس هم الsegment بتاعتي. أعمل segmentation إزاي؟ ده اللي هنشوفه في الفيديو اللي جاي، أشوفكم على خير.